لكم مستمعينا دائما من خلال برنامج اللامولاتي وفي المواعيد الثابت ككل يوم خميس كتحضر معنا دكتوره صابرين شتيوي، مشكوره جدا، طبيبه متخصصه في علاج امراض السكري، اخصائيه في التغذيه وفي الحميه الصحيه. اهلا بك دكتوره صابرين، مرحبا. اهلا بك سناء، وتحيه ليك والمستمعين الكرام والميد راديو. الله يبارك فيك. اليوم غادي نتكلموا على فقر الدم الناتج عن نقص فيتامين بي 9 او حمض الفوليك. تكلمنا في حلقات سابقه على فقر الدم اللي سببه نقص يعني في الحديد. اليوم غنتكلموا على فقر الدم اللي ناتج عن نقص في حمض الفوليك او لا فيتامين بي 9. فنبغيو نعرفوا اولا شنو هو هذا الفيتامين بي 9 او لا حمض الفوليك. الوغ الفيتامين بي 9 ولا حمض الفوليك، الاسيد فوليك، ماجي من كلمه فوليك. فوليك معناها بالاغريقيه هي فوليوم، هو لا فوي او الورقه. يعني من السميه ديالو كنعرفوا بان لوريجين ولا المصدر ديالو هو ورقي، يعني جميع الخضر الورقيه. الوغ كينتمي لاسره الفيتامينات من نوع بي، القابله للذوبان في الماء، سافو دير كيذوب في الماء. دونك المخزون ديالو في الجسم خصو ان رونوفيلمون كيف ما فسرنا في الحلقات السابقه. فكاين جوج الانواع د الفيتامينات، كاين الفيتامينات اللي كتذوب في لاغريس، في الدهون، يعني في الدهون فوالا ليبوسولوبل، وكاين اللي كتذوب في الماء. دونك اللي كتذوب في الماء فهي كتحتاج واحد التجديد اللي هو مستمر. دونك الجسم كيدير واحد المخزون، كاين ما كيفوتش واحد 3 موا ديال المخزون ديال هذا الفيتامين. دونك خصنا ناكلوه باستمرار. من الضروري الوجود ديال هذا الفيتامين في النظام الغذائي. يعتبر الجسم البشري قادر على اعداد هذا الفيتامين، يعني كيستخرجوا من داك الاكل ولا المصادر الاكل اللي كنتناولوها. كيتم التخزين ديالو في الكبد، والفائض ديال داك الفيتامين كيتم الافراز ديالو اما في لابيل، يعني داك الليكيد اللي كيكون في المراره، ولا عن طريق البول اعزكم الله. الوغ المتطلبات اليوميه ديال هذا الفيتامين هي بسيطه، هي واحد 300 ميكروغرام، يعني نسبه فريمون قليله. هذه حاجيات الجسم يعني من هذا حمض الفوليك في خلال اليوم افكتيفمون. وكتزايد هذه الحاجيات باش كتوصل ل 500 ولا 600 في لا بيريود دو غروسيس، في فتره ديال الحمل وما قبل الحمل. كيف ما غنفسر غنتكلموا على الدور ديالو حمض الفوليك، فهو الدور ديالو جد مهم في لا بيريود دو غروسيس، سواء بور لا كونسيبسيون، يعني سواء بور يعني تثبيت الحمل، سواء تحضير الحمل، استعداد الحمل ولا لتثبيت الحمل، لي دو او ميم طون. يعني مهم بزاف الفتره ما قبل يعني الحمل واستعداد الحمل، وفي نفس الوقت يعني لتثبيت الحمل. افكتيفمون. قلتي يعني المعدل ديال حمض الفوليك في حاجيتنا في اليوم تقريبا 300 ميكروغرام. الا بغينا مثلا غير شويه نفهموا مثلا المقدار مثلا افكتيفمون يعني خلال اليوم بلوس دو براتيك باش الناس يفهموه، باسكو ما نقدروش نعبروا بلي ميكروغرام. الوغ هو فين كيكون؟ هو كيكون في الكبد، كيكون في الفواكه الجافه، كيكون في القطاني، كاين في اي خضره اللي هي ورقيه. الوغ باش نقربوا الناس العبار الكوتيديان اليومي، مثلا زلافه ديال العدس، الوغ زلافه صغيره ديال العدس هي كتغطي 90% ديال الاحتياجات اليوميه ديال حمض الفوليك. الوغ زلافه ديال لي زاريكو بلون ولا لي زاريكو روج، يعني الفاصوليا اللوبيا البيضاء ولا الحمراء، كتغطي 85% ديال لي بوزوان كوتيديان. الوغ زليفه ديال السبانخ، الوغ تو سكي الياف خشبيه، سواء السلق، سواء خبيزه، سواء ايبينار، سواء رجله ولا حميضه، هادو كلهم زليفه منهم كتغطي 65% ديال 65%. يعني بحال دابا الا خدينا كيف ما قلتي زلافه ديال العدس 90 غرام او 85 غرام ديال اللوبيا البيضاء ولا الحمراء، 85% مثلا. خاصنا نزيدوا مثلا شي حاجه فواكه جافه مثلا. افكتيفمون. الوغ كيف ما غنكمل دابا اوسي كاين لي زاسبيرج ولا هو السكوم 75%. هادو هما كيف ما كنقولوا لو توب 10 ديال لي زاليمون ريش. يعني مثلا اول مصدر هو القطاني كما شفنا دابا العدس والفاصوليا. ثاني مصدر هو الالياف الخشبيه والخضروات الورقيه. داكوغ. ملي كنهبطوا مثلا لافوكا فيه 22%، الخس فيه 19%. الوغ تو سكي كروسيفير، شنو هما كروسيفير؟ هي عائله لي شو، يعني لي شو فير، لي بروكولي، داك الموف، افكتيفمون، لي زانديف ولا الهندباء، هادو فيهم 44%. الوغ بالنسبه لي فروي، كاين الاناناس، كاين الموز، كاين الفراوله، كاين العنب، كاين الباباي، كاين البرتقال، كاين الحامض. هادو كاس منهم ان فيغ كيغطي 55%، يعني لا مواتي. يعني مثلا الا شربنا عصير ديال البرتقال كويس في النهار وخدينا حصه ديال القطاني، فحنا فتنا
الحاجيات ديال الاسيد فوليك، يعني باش تعرف بانه هما بساط. فعلا هو بساط ويعني متوفرين وسهلين، يعني الواحد يعني حتى في الماكله ديالنا الكوتيديان العاديه راه كانوا نقدوا بسهوله نوصلوا يعني لهذا المقدار. كاين اوسي في تو سكي الكرين ولا زريعه بحال بذور الكتان. زريعه الكتان، وي بحال زريعه اليقطين، ديال القرعه الحمراء. وي الوغ بحال الزنجلان. وي كاين في لي فروي ساك بحال اللوز، الجوز، بحال الكاوكاو. وي بحال الكاوكاو. اكيد هادو ما ملحينش بيان سور. الوغ كاين اوسي في القسطال، الوغ لي شاتي. الوغ راه هذا العام كان تبارك الله متوفر فعلا. ولاحظت انه الناس بداو كيستهلكوا اكثر يعني تماما بالنسبه لهذا الجيل ولا اكثر متعارف. كاين اوسي في المونغ، كاين في البومبلوموس، الوغ كاين في الكرافس، كاين في لي بوافرون يعني الفلافل الالوان، الحمراء الخضراء الصفراء. وي سورتو الحمراء والصفراء. داكا. وكاين في الخميره، الوغ سواء الخميره البلديه وسواء لا لوفور دو بيير، يعني خميره البيره افكتيمون الا الشخص بغى يشريها على شكل كومبليمون اليمونتير. هادو هما حاجيات الجسم بالنسبه للحمض الفوليك. نرجعوا نتكلموا شويه على الدور ديال الحمض الفوليك، وكاين يعني بالنسبه للسيدات اللي كيسمعونا اليوم كيستعدوا انهم يعني يكون عندهم حمل او مع تثبيت الحمل، ولكن لعامه الناس كبار وصغار يعني عنده دور كبير بالنسبه للحمض الفوليك. وي الوغ كيف ما قلنا في حلقات سابقه، فالدم عمليه تصنيع الدم كتتم في النخاع العظمي في لاموال اوسوز. هذيك العمليه كتسمى ليماتوبوييز، هي كتحتاج الفيتامين بي 12، الحديد والاسيد فوليك. يعني ملي كنبداو نهضروا على فقر الدم ما خصناش نبقاو نحصروه فقط في نقص الحديد، لان حتى نقص الفيتامين بي 12 ولا نقص الاسيد فوليك فهو كيأثر على تكوين داك الدم. الوغ اولا الاسيد فوليك كيساهم في تكوين لي غلوبول روج. اللي كيقول تكوين لي غلوبول روج كيقول كيساهم في اوسي في لا سيركولاسيون دلوكسيجين، لان كريات الدم الحمراء هي مسؤوله على لا سيركولاسيون دلوكسيجين. هذاك الاكسجين شنو كيعطينا في الجسم؟ كيعطينا طاقه، وكيعطينا واحد النوع من الحيويه، وكيعطينا دوره دمويه سليمه. دونك الا كاين نقص في الاسيد فوليك فاوتوماتيكمون كاين هناك نوع من فقر الدم. الوغ هو مهم جدا للنمو والتطور العقلي. علاش؟ لان كيساهم في تكوين الماده الوراثيه اللي هي لا دي ان. دونك تطور عقلي كنحتاجوه اوتوماتيكمون قبل لا كونسيبسيون لا غروسيس. 3 شهور الاولى اللي كيتم فيها فريمون تكوين الدماغ ولو سيستيم نيرفو سنترال ديال الفيتوس. كنحتاجوه اوسي في المراهقه لان كاين واحد النوع من النمو. كنحتاجوه اوسي بالنسبه للاطفال، وكنحتاجوه للرياضيين. علاش؟ لان كاين واحد النوع من النمو ديال العضلات. الوغ كيدخلوا اوسي في تكوين النمو العقلي والنمو البدني. افكتيمون النمو العقلي والنمو البدني. الوغ كيدخل في تكوين الاحماض الامينيه والاحماض النوويه، يعني الماده الوراثيه. كيدخل في تجديد الخلايا، دونك عنده واحد لو رول على الجلد، على لابو، وعنده واحد لو رول على لا باغوا ديال الامعاء، لان كيجدد باستمرار هذوك الخلايا. الوغ كيساهم اوسي في لا فيرموتور دو توب نورال، يعني هذاك النخاع الشوكي اللي عندنا فهو في قلب منه كاين النخاع العظمي لا مويل اوسوز. راه الناس مثلا ملي كيتناولوا اللحم فكتبان لهم واحد الماده لزجه اللي هي المخ. الوغ هذاك المخ لا ترادكسيون ديالو سيانتيفيك ولا طبيه هو لا مويل اوسوز. في الجسم ديالنا افكتيفمون داك العظم اللي عندنا في الظهر العمود الفقري في قلب منه هذاك الماده اللي كيشوفوها الناس على شكل داك الماده لزجه اللي كتساهم في تكوين الكريات الدم الحمراء. الوغ فو كو لاسيد فوليك هو كيساهم في لا فيرموتور ديال التوب نورال، يعني كيشد عند الفيتوس عند الجنين داك النخاع العظمي. فإلا كان نقص في لاسيد فوليك ما كتمش فعلا انسداد داك التوب نورال، دونك كيبقى محلول. من هنا كترى عيوب خلقيه فوالا اللي هي سميتها سبينا بيفيدا. شنو هي سبينا بيفيدا؟ يعني داك النخاع العظمي، ديك الماده اللزجه كتبقى خارجه ما كتشدش داخل النخاع العظمي. دونك هي اون بارتي اللي كتبقى خارجه كنسميوها سبينا بيفيدا. هذا واحد العيب اللي هو خلقي يمكن تفاديه بتناول تشوهات افكتيمون تشوهات خلقيه. الوغ اوسي الماكله ديالنا كتحتوي على بروتينات، على سكريات، وعلى دي ليبيد او مواد دهنيه. الوغ الماكله ديالنا كتعطينا واحد النوع من الطاقه، ما يمكنش نستافدوا من ديك الطاقه الا ما كانش فيتامينات ديال المجموعه بي.
سواء B6 سواء B9 سواء B12. فوالا علاش؟ لان هذه الفيتامينات كتساهم في استغلال ديك الطاقه وفي التمثيل الغذائي في الميتابوليزم وفي عمليه الايض. دونك الا ما كانش اسيد فوليك بكميه اللي هي كوريكت ولا لا فيتامين B12 فاحنا ما كنستافدوش من الماكله ديالنا، يعني واخا كناكلوها ما كيطراش اون ريبركسيون سور لا سونتي. فعلا، وهذه كنسمعوها بزاف، كيقول لك مثلا انا راه كناكل داكشي بلدي في الدار كناكل، ولكن كيقول لك زعما كيفاش جاني هذا فقر الدم اولا كيفاش جاني هذا نقص الحديد، كيكون كيف ما قلتي ما كيستافدوش منه. الوغ كاين واحد لو رول اخر سكو هو مهم انقسام الخلايا والتجديد ديال الخلايا، دونك لو رونوفيلمون. دونك الاسيد فوليك عنده واحد الاهميه اللي هي اثبتت علميا بالنسبه لنمو الشعر، بالنسبه لتساقط الشعر. الوغ ملي كنعطيو الدواء ديال تساقط الشعر اللي زدنا عليه الاسيد فوليك فكيعطي نتائج اللي هي بلو ساتيسفيزونت، يعني اكثر اقناع. الا سمحتي دكتوره، بحال دابا بالنسبه لهذا يعني الفيتامين B9 او حمض الفوليك، واش دائما كيتخاد باستشاره طبيه بحال مثلا كيف ما قلتي بالنسبه لتساقط الشعر؟ السيده مثلا اللي ولدات كانت كتاخذ حمض الفوليك، دازت الامور بخير، سالت الرضاعه ديالها وبغات ترجع انه تاخذ حمض الفوليك، ضروري انه ترجع يعني استشاره طبيه ولا يعني كيتخاد؟ افكتيمون ضروري انها، لانه كنعرفوا هاد الفيتامينات مثلا بكل سهوله كيمكننا اننا نقتنيهم باغ فارماسي من الصيدليه مثلا، غير هو ما كنعرفوش الدوزاج اللي غادي يكفانا واش شهر شهرين باش ما يكونش عندنا داك الافراط. الوغ هذا هو الغلط، باسكو لو فات كو يقدروا الناس يقتنيوهم بواحد السهوله من لي فارماسي ولا لي باغ فارماسي، فكيقدروا يوصلوا لان سور دوزاج. بحال دابا مثلا لي كومبلكس مولتي فيتاميني هذوك ما فيهمش المشكل، علاش؟ لان فيهم شويه من كل فيتامين، دونك ما كنوصلوش داك الحد. باغ كونطخ الشخص غيمشي ياخذ من ذاته لا فيتامين B12 ولا لاسيد فوليك ولا اي فيتامين طبيه، فوالا بدون استشاره طبيه، فكنطيحوا في الافراط في سور دوزاج. الوغ هذاك السور دوزاج كيدير واحد النوع من التحسس من ليبرسونسيبيليتي اللي الاعراض ديالها يعني بعض المرات كيطرا صعوبه في التنفس، بعض المرات كيطرا تورم الوجه ولا النفاخ، الوغ كيطرا بعض المرات غازات، بعض المرات ان سيغتان سونساسيون دو فريسون، لان الحاجه ما خصهاش تكون الحد ديالها افكتيمون، يعني ما خصهاش لا افراط ولا تفريط. وبالنسبه يعني فقر الدم الناتج عن النقص في حمض الفوليك، واش الا كانت هذه التغذيه يعني صحيه كيف ما ذكرتي بالمصادر ديال حمض الفوليك، واش ماشي بالضروره انه ممكن مثلا حيت كاين فقر الدم ناتج عن حمض الفوليك والفقر الدم ناتج عن الحديد مثلا، واش ماشي بالضروره هو انه مثلا هذا الشخص اللي كيتناول هاد المواد الغذائيه اللي المصدر ديالها فيها غني بحمض الفوليك يعني اوتوماتيكمون ما يمكنلوش انه يتصاب بفقر الدم الناتج عن نقص الحديد ولا كاين احتمال؟ بيان سور كاين احتمال. علاش؟ لان مصادر الحديد بوحدها، مصادر الفيتامين B12 بوحدها، ومصادر الاسيد فوليك بوحدها. سي فغي هما كيشتركوا في بعض المصادر، بحال الكبده مثلا، بحال الكبده، بحال الفواكه الجافه، بحال اي حاجه حيوانيه، يعني اي مصدر حيواني. مي كيف ما قلنا يعني الفقر الدم كيقدر ينتج على الحديد بوحدو، الاسيد فوليك بوحدو، فيتامين B12 بوحدو، ويقدر ينتج عليهم بثلاثه. يعني كاين مثلا اشخاص اللي عندهم ثلاثه ناقصين. دونك الا بغينا فريمون نداويو فقر الدم فخصنا نعطيو التحاليل لي زاناليز ديال ليموغلوبين، ديال لا فيغيتين يعني خزان الحديد، ديال فيتامين B12 وديال الاسيد فوليك، باش كيخرج لينا فقر الدم ناتج عن اي نقص الفيتامين. افكتيمون. الوغ الاختلاف اللي يقدر يكون سي كو لانيمي اللي كتكون ناتجه على الحديد فهي كتكون اون انيمي يعني ميكروسيتير، يعني الحجم ديال كريات الدم الحمراء كيكون عادي ولا كيكون صغير. باغ كونطخ ملي كتكون الفيتامين B12 ولا الاسيد فوليك فهي في لي زاناليز كيكتب لك كيكتبوا في النتيجه النهائيه ان تكون انيمي ماكروسيتير ميغالوبلاستيك، ما معناها بان الكريات الدم الحمراء فهم كبار على العاده. علاش؟ لان الفيتامين B12 و B9 هما مسؤولين عن انقسام ديك الكريات الحمراء، ولكن ملي كيطرا ان ديفيسيت ديالهم فالكريات الحمراء كيوقفوا في ان سيغتان دوغري، دونك كيكونوا كبار ولكن بلا فائده. دونك هذا هو الاختلاف اللي كنقدروا حنا من خلال ان بيلون نعرفوا واش لوريجين افكتيمون ميزو واش الي دو الحديد ولا الي دو الفيتامين B12 ولا سيد فوليك. واخا الوغ كاين اوتر شوز سي كو الاحتياجات هي بسيطه، مي فين كيطرا المشكل؟ ما كيطراش في الاحتياجات. يعني كتلقاي لا بلوبار ديال الناس 90% ديال الناس كيتناولوا هذا الشيء، وخاصه اللي ملتزم بالماكله ديال الدار مثلا. افكتيمون. الوغ فين كيطرا المشكل؟ فهو في ضعف الامتصاص. علاش؟ باسكو المشكل ديال الخصاص ولا المشكل ديال اي فقر، سواء دم سواء فيتامينات سواء املاح معدنيه، ما كيبقاش في داكشي اللي كناكلوه، مي كيبقى في جوده الامتصاص، وكيبقى aussi في وجود كابحات ومانعات الامتصاص. يعني هي دي شوز في الاورغانيزم ديالنا اللي كيحبسوا ما كيخليوناش كنمتصوا.
الوغ كيف ما قلنا في ديك الحلقه ان لي شوز اللي كيمنعونا من كنمتصوا فهما اي حاجه عندها علاقه بالجهاز الهضمي، يعني مشاكل ديال القولون العصبي، يعني مشكل ديال الجرثومه الحلزونيه، يعني مشكل ديال المالادي دو كرون، الامراض الالتهاب ديال الامعاء، لان الامتصاص ديال البي 9 ولا البي 12 كيتم في الامعاء. الوغ كاين اوسي مشكل ديال لي شيروجي ديال السمنه، يعني عمليات جراحيه اللي كيتم فيها كنزولوا منها اون بارتي ديال الامعاء، حتى هو كيأثر على الامتصاص. الوغ كاين ان اوتر بروبليم سي مجموعه من الادويه. الوغ كيف ما لا ديرنيير فوا في فيتامين بي 12 قلت بان مكملات البوتاسيوم ومكملات الكالسيوم والمضادات الحموضه الميتفورمين كيأثروا على البي 12، فالبي 9 عنده كاين واحد المجموعه من الادويه اللي كتأثر عليه اللي هي مختلفه على البي 12. الوغ مثلا كاين لافينيتوين، هو واحد الماده اللي كتستعمل عند لي دونتيست، يعني اللي كنعالجوا بها التهاب اللثه لا جونتيف. هذيك لافينيتوين كتاثر على الامتصاص ديال حمض الفوليك. كاين مثلا الميتوتريكسات، هو واحد الماده اللي كيستعملوها لي روماتولوج، واحد الابر اللي كيداويو بها اما مشكل الروماتيزم ولا مشكل الارثروز. كاين واحد لانتيبيوتيك اللي هو لا تريميتوبريم سلفاميتوكسازول. الوغ انا ما كنقولش اسماء كنهضروا على الماده الماده الفعاله. على الاقل واحد ملي كيقرا البروسبكتوس غادي يشوف بان هذه الماده اللي سمعها واش كاينه في هذه الادويه. حنا كنحاولوا من خلال هذه الحلقات اننا كنحاولوا نوعيو الناس باش كمسا يوليو يقراو البروسبكتوس ويقراو الماده الفعاله باش يعرف راسو شنو كيدير، باسكو حنا ما كنبغيوش نداويو حاجه ونفسدوا بزاف ديال الحاجات. داكوغ. الوغ كاين هاد الانتيبيوتيك اللي حتى هو كيأثر على الامتصاص ديال البي 9. وكاين الدواء ديال الصرع، يعني مثلا كاع الناس اللي كيعانيو من ليبيليبسي فهما اوسي عندهم نقص فيتامين بي 9، لان داك الدواء كيحبس امتصاص ديال بي 9. واخا بالنسبه للاعراض ديال فقر الدم اللي كناتج عن نقص في حمض الفوليك باش ما يكونش تشابه ما بينه وما بين نقص الحديد. افكتيفمون. الوغ بالنسبه للاعراض، الوغ باش الناس يعرفوا بان هناك فرق. الوغ اولا كاين اعراض ديال فقر الدم العادي، يعني ضيق التنفس، ضعف، تعب، الارهاق، شحوب الوجه، الرغبه دائمه في النوم. هادو اعراض ديال سواء كاين فقر الدم الحديد ولا البي 9 ولا البي 12. اللي كيتزاد عليهم هو ضعف حاسه ديال التذوق، يعني الشخص ملي ما كيبداش لك لي فيغوستاتيف ما كيبقاش يذوق مزيان، يعني ما كيبقاش يتبنن الماكله ديالو. كاين اوسي تورم ديال ولا التهاب اللسان، فقدان الشهيه، ضمور العضلات لم يتروفي، يعني العضلات كيبداو ينقصوا، حيت كيف ما قلنا قبيله فالحمض الفوليك كيساهم في تكوين لو ميوسكل، تجديد الخلايا. دونك الشخص اللي كيبدا كيضعف ما كيحس براسو كينقص من العضلات، يعني داك الجهد ما كيبقاش. كاين اوسي تغيرات مزاجيه وظهور علامات الاكتئاب، تعب نفسي، اضطرابات سورتو نفسيه عندها علاقه بزاف بحمض الفوليك، لان كيف ما قلنا حمض الفوليك ياثر على السيستم نيرفو سنترال وعلى تكوين الدماغ، فهو عنده علاقه بتوسكيه، يعني اكتئاب ولا تعب نفسي. افكتيفمون. الوغ كاين اوسي عدم الشعور بمنطقه الاطراف، بحال كنصابوا بالتنميل ولا بان سيغتان انستيزي، صعوبه في المشي. الوغ ظهور الشيب، يعني كتلقى ان الاشخاص كيكونوا مازالين صغار وكيظهروا لهم لي شوفو بلون، يعني الشيب كيظهر بكري. الوغ تساقط الشعر، بعض المرات كيوصل لدرجه الثعلبه، داك التونيه فوالا بحال التونيه. ولا لالوبيسي نيرفوز، يعني مثلا الشخص كيجي كيدير جميع التحاليل، كيقلب، كيفتش، كيمشي عند طبيب الجلد كيعطيه الدواء وما داك الدواء ما كينفعش، تما كنشكوا بان كاين فقر الدم. كيدير الخزان الحديد، كيلقى الخزان الحديد مزيان، ديك الساعه خصو يقلب على حمض الفوليك، لان حمض الفوليك عنده علاقه بتساقط الشعر وعنده علاقه بالشيب ديال الشعر. غادي نمشيو مباشره لاستقبال مكالمتكم الهاتفيه. معنا اول مكالمه يسرى من سلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. يسرى عافاك، بغيت نتواصل مع الدكتوره. ايه تفضلي. وي تفضلي. كنشكركم بعد على هذا البرنامج. مرحبا. بغيت نقول لها انايا عندي فقر الدم من جالي. وي. وعندي ارتفاع في نسبة الحديد بزاف، ديجا كندير لي ترانسفيزيون، والاسيد فوليك عندي ناقص، وحتى لي بلاكيت عندي طالعين. يعني بغيت نعرف واش ديك الفيتامين اللي كناخذ اولا الماكله اللي فيها الحديد وفيها الاسيد فوليك تقدر تاثر عليا. الوغ عندك فقر الدم من جالين، انت عارفه بان فيه واحد النوع من الوراثه ياك؟ وراثي. داكوغ. شكون اللي عندكم في العائله فيه
الفقر الدم؟ ما حتى واحد يعني هذا الشيء كان قديم انا بوحدي اللي في خوتي اللي هكا. داكور انت وحدك. الوغ كديري دي ترانسفوزيون ياك؟ كندير دي ترانسفوزيون ملي كان عندي 11 موا وانايا يعني سو تريتمون. ودابا اكل ريتم كديري لي ترانسفوزيون؟ ديرنيير فوا ما ميم با 3 موا دابا. داكور chaque 3 mois. لا ماشي شاك 3 موا تنبقى تقريبا عام ونص على حسب لي كريز. على قبل وي جي كومبري. على حسب لي كريز. وهاد لي ديرنيي 3 موا شحال لقيتي ليموغلوبين ديالك؟ 5,4. 5,4 داكور. والفيريتين ديما طالع. وي سي نورمال لي فيريتين ديما طالع. الوغ لي بلاكيت هابطين ولا سيد فوليك هابط؟ لي بلاكيت طالع لاسيد فوليك اللي تيكون هابط. داكور واخا لاسيد فوليك. الوغ لي بلاكيت كانوا عندي طالعين سمحي لي. لي بلاكيت كانوا عندي طالعين حيت كانت وقعت لي انفيكسيون والسي ار بي طالع ولي بلاكيت طالعين بجوج ما كانش طالعين. وي هذيك عندها علاقه بالانفيكسيون. ولكن عندها وقيلا هي علاقه وي بلاد زعما شي ترانسفيزيون. وي بيان سور الترانسفيزيون. ولا حيت كاع لي ترانسفوزيون دابا كيف ما كيطلعوا لك ليموغلوبين وكيداويو لك الفقر الدم، المشكل ديالهم سي كو لي ترانسفوزيون سي اون ميثود انفازيف، يعني اي حاجه خارج على الجسم ديالنا فهي كدير لنا اون انفيكسيون. داكشي علاش حنا كنفضلوا لو ماكسيموم من ايفيتيهم، ولكن في حالتك انت اللي ليموغلوبين كتهبط ل5 فما كيبقاش اختيار، كتولي ضروره ديك لا ترانسفوزيون. ضروري جو سي. الوغ السؤال ديالك هو انك بغيتي تشوف طلع لاسيد فوليك. باش نطلع لاسيد فوليك اون ميم طون يعني باش ايفيتي هاد ديزانفيكسيون. دابا انا ديرنييرمون عندي واحد التريتمون ديال 3 موا ديال اللوغافين حيت كيجيني كل فيما يكون عندي شي يعني سيكل ديال الراجل كيجيني مع شي انفيكسيون اما حلاقه يا اما سنين يا اما شي حاجه. انا داير عندي التريتمون اون ميم طون الفيريتين ديما طالع بغيت شي حاجه اللي تهبط لي الفيريتين وتقاد لي لاسيد فوليك. داكور داكور داكور. الوغ حياتنا لك يسرى واخا تفضلي. الوغ غنستغل هذا السؤال باش ان شاء الله في الحلقات المقبله نديروا حلقه على فقر الدم المنجلي. الوغ حيت حنايا في هذه الحلقات دوينا على فقر الدم ديال فيتامين بي 12 البي 9 وكنقولوا على الحديد. مي كاين لي زانيمي ملتي فاكتوريال، كاين اللي عندهم علاقه بالوراثه، كاين مثلا الثلاسيمي دريبانوسيتوز. الوغ المشكل اللي كتعاني منه هاد الفتاه. الوغ سي كوا لو بروبليم سي كو هي عندها هيموغلوبين هابطه، ملي كدير ترانسفوزيون فاوتوماتيكمون كنطلعوا ليموغلوبين ولكن معاها كنطلعوا مازال الحديد. داكور. لاسيد فوليك هابط دونك خصها تناول لي زاليمون اللي فيهم لاسيد فوليك ولكن اللي ما غنيينش بالحديد. داكور. علاش؟ لان خصنا نطلعوا لاسيد فوليك وما نزيدوش في الحديد. الا زدنا في الحديد غنطيحوا في واحد المشكل خايب اللي هو ليموكروماتوز. يعني موكروماتوز يعني بان الحديد غيفوت الحد ديالو. دونك خاصها تناول المصادر ديال لاسيد فوليك اللي هضرت عليهم قبيله، مي جوست اللي غنيين بفيتامين بي 9 اللي ما غنيينش بالحديد. مثلا غنبعدوا على الكبد، غنبعدوا على اي حاجه عندها مصادر حيوانيه. تقدر تاكل مثلا الفواكه الجافه، تقدر تاكل الخضار، تقدر تاكل الفواكه، مي تبعد على توسكي حيواني. داكو باش ما نطلعوش الحديد. الوغ بالنسبه لي زانفيكسيون اللي كيجيوها في الفتره ديال لي مونستروياسيون ديالها كتقول ديما كيجيوها الانفيكسيون الحلاقم ايتو. علاش؟ لان لا ترانسفوزيون كيما قلت لها كدير ان سي ار بي كي الفي، كدير دي بلاكيت ولا دي جلوبول بلانش كي سون الفي. علاش؟ لان سي نورمال باننا سي ان جيست كي انفازيف دونك كيدير داك الانفيكسيون. هذاك خصها تحاول ان تخدم على نظام غذائي اللي كيطلع اوسي ليموغلوبين لكريات الدم الحمراء باش نيفيتيو او ماكسيموم لي ترانسفوزيون. يعني لي ترانسفوزيون فريمون خصها تيفيتيهم الماكسيموم. لان علاش؟ ملي كترتفع على سي ار بي كيكون هناك افراز ديال لي زونتيكور ديال الاجسام المضاده، يعني المناعه ديال الجسم كتكون لي جلوبول بلانش مرتفعين، يعني كيكون مشكل ديال المناعه في الجسم حيت عندنا اون انفيكسيون. دونك اوتوماتيكمون غتبقى في كل دوره شهريه اللي هي كل دوره هرمونيه كتصاحبها ديك لانفيكسيون اللي بقات ان غوليكا من لا ترانسفوزيون، يعني بقات من مخلفات ديك لا ترانسفوزيون. دونك خصنا en même temps نطلع لاسيد فوليك و en même temps نطلع ليموغلوبين، وخصنا نيفيتيو اوسي لي ترانسفوزيون او ماكسيموم. كاين واحد التساؤل ديال المستمعه ورده من اكادير كتقول هو انه هي دابا كتاخذ تريتمون هذه 6 سنين وانا كنعاني من فقر الدم وكنلقى الفيريتين هابطه بزاف حتى ل3 او ل5 وفقر الدم عادي. واش ممكن يكون هذا النقص من بي 12 او لا من نقص ديال حمض الفوليك؟ الوغ يفضل انها في التحليل الماجيه ان شاء الله دير ان دوزاج دو فيتامين بي 12 ودير ان دوزاج دو حمض الفوليك افيكتيمون دو فيتامين بي 9 باش نشوف هاد الفيتامينات افيكتيمون لان هما عندهم
عندهم كيف ما قلنا فاحنا كنحتاجوا 3 حويجات باش ننتجوا لي غلوبول روج نوطامون الحديد وبي 9 وبي 12. دونك هما عندهم واحد هما فريق عمل اللي كينتجوا الدم. دونك ما خصناش نقلبوا على واحد، خصنا نفتشوا عليهم ب3. معنا امينه من مراكش. الو امينه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. الدكتوره ونشكروا الاذاعه. مرحبا لالا على الاعمال اللي تتقوم. مرحبا لالا، ده واجب. يرحم والديك. ولدينا والديك تفضلي. وي انا واحد السيده مرت بلابوليارتريت روماتويد. وي ومشيت عند الدكتور وخرج لي لاسيد فوليك وي وميتوتريكسات. وي اون فوا كل واحد تنشربوا نوبه في السيمانه. وي ودابا راه اكثر من 8 سنين. وي واش نبقى وتنجيب من الخارج كاع ما كاينينش هاد الادويه هنا تنصيفط لهم ليترونجي تلقى صعوبات باش ندخلهم. وي دابا واحد راه ولا هنا هذاك لاسيد. وي والاخر باقي تنجيبو من تما. داكوغ. نقدر نغومبلاسيهم بشي حاجه هنا ناكلها وداك الشيء باش نتغنى على هاد. الوغ الشريفه لا ما يمكنش تغومبلاسيهم بشي حاجه. عرفتي علاش؟ لان ما عندكش روماتيزم نورمال، عندك لا بوليارتريت روماتويد. شنو هي لا بوليارتريت روماتويد؟ هو روماتيزم عنده اصل ديال المناعه الذاتيه. داكوغ. يعني عندك مشكل المناعه، عندك مشكل افراز اجسام مضاده اللي هي كتاتاكي لك المفاصل. الوغ باش كنبلوكيهم فما عندكش علاين من غير الميتوتريكسات. والطبيب ديالك فهو زعما تاخذ واحد الاجراء اللي هو مزيان، سكو اون ميم طون عطاك الميتوتريكسات اون ميم طون عطاك لاسيد فوليك. حيت الميتوتريكسات كيهبط من امتصاص لاسيد فوليك، فهو الى انتيسيبي عطاك لاسيد فوليك. بالعكس يعني لا بريسكريبسيون الي تري كوريكت. اللي تقدر تحسن سكو تناول كثر الاشياء اللي فيها لاسيد فوليك. غير هي الميتوتريكسات ولا الامراض المناعه الذاتيه ما كتبغيش ما هو كل اي حاجه حيوانيه. اش نقص من اللحوم فوالا افكتيفمون غتنقصي لي من اللحوم وغتنقصي من ما غتبقاش تناول الحليب العادي ديالنا الحليب اللي اوريجين حيواني، غتاخذي لي حليب نباتي بحال مثلا الحليب ديال الروز، الحليب ديال الخرطال، الحليب ديال النوا ديال الكركاع، فوالا ديال الكركاع وديال اللوز. هادشي نشريه من لا فارماسي؟ لا هادشي كيتباع في لي سوبر مارشي، راه متوفر. وديال اللوز راه ممكن تصايب في الدار ان شاء الله. دابا نعطيو الطريقه. وهادشي الحمد لله راه ولا متوفر في لي سوبر مارشي الحمد لله. داكوغ. باغ اكزومبل سمحي لي الحريره ديال الخرطال ولا ديال هادشي حتى هي مزيانه. سي تري بيان. حريره الخرطال، الحريره ديال الحسوه ديال الدرا اوسي. وي الوغ كاين اوسي الحسوه ديال السميد ديال الروز. الروز سميد ديالو الي اكسيلونت. داكوغ. ونتعاونوا. لا ماشي بالحليب. خصني نقص من الحليب الحيواني. فوالا الوغ الحليب الحيواني واللحوم الحمراء والكبده. علاش؟ لان هادشي ما كيتواتاش مع لا بوليارتريت روماتويد، هادشي كيهيج لا بوليارتريت روماتويد. واخا دكتوره، المهم الدواء نتبعو. بالعكس لو ميدسان الى بيان بريسكري. حنا كيطرا لنا مشكل ملي كنلقاو اطباء كيعطيو على الميتوتريكسات وما كيعطوش لاسيد فوليك. لا عطاه لي واحد في لا سيمين 2 جوغ بيناتهم. لا بالعكس سي تري بيان. الفت عطاك لاسيد فوليك يعني هو عارف هذا المشكل، يعني بادر بلاسيد فوليك. انت غتعاوني مازال، لان الميتوتريكسات عنده بزاف الاثار الجانبيه اوسي كيعيي شويه. تعوجت ويديا تعوجوا رجليا وما شاء الله. هذيك لا بوليارتريت روماتويد هذا المرض ديال المناعه الذاتيه. الوغ انت غتعاوني مثلا بالقطاني، غتعاوني القطاني دابا العداس وكي قلتوا اللوبيا وداكشي. وي بيان سور. العداس اللوبيا لا بوليارتريت بيان سور مزيانين لا بوليارتريت. علاش؟ لان القطاني فيهم الكالسيوم، فيهم الحديد، فيهم النحاس. دونك ils sont excellents pour الامراض ديال المناعه الذاتيه. ودكتوره والخضار سمحي لي. وي لا الوغ جميع الخضار اللي يعني الورقيه اللي قلت قبيله، يعني نوتامون مثلا لي زاسبيرج سكوم، لي بروكولي، الخبيزه، الرجله، هادشي كله الخضرايه داكشي اللي ديالنا. افيكتيمون والفلفله وداكشي بيان سور الفلفله. الوغ زريعه الكتان، الوغ الزنجلان هي اكسلون بور لا بوليارتريت روماتويد. اش الجلجلان ناكلو غير طبيعي ولا ندقو؟ لا كلها غير طبيعي. هكذاك دكتوره شكرا. وزرعت الكتان وي ديرها في حسوه ولا في الخبز ولا في الخبز افيكتيفمون. واخا دكتوره المهم الدواء نتبعو. لا مزيان الدواء. انت زيدي شويه من مصادر حمض الفوليك، هادو اللي قلت لك انا هو مصادر حمض الفوليك، وحيدي عليك ما هو كل زعما اي حاجه حيوانيه. داكشي الهم. واخا شكرا. تبارك الله عليك. مرحبا ويرحم لكم الوالدين. الله يجيب الشفاء. شكرا.
تحياتنا لك، مرحبا. وغادي ناخذوا مكالمه اخرى. معنا نعيمه معنا توريه من صفرو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. توريه مرحبا لاله. كي دايره لاله سناء؟ الله يبارك فيك. الحمد لله. مرحبا لاله. الله يبارك فيك. شوف الله يخليك، انا بغيت واحد السؤال للدكتوره الله يجازيك بخير. وي تفضل. كيف ما قالت هاد السيده قبل مني، حتى انا فيا فقر الدم لواحد الدرجه ما كتصورش، وبالخصوص مني كيسخن الحال ما كنقدرش نخرج من الدار. وي. وكنت كان جا ليا في 2011 وكنت درت له العلاج وعالجته داك الشيء، ولكن انا فيا واحد الطبيعه خايبه، الدواء ما كنبقاش نتبعه. وي. هذه هي شي حاجه فيا خايبه. وفي 2016 شهر 6 عاوتاني كان رمضان، عاوتاني دوزت، كنت في واحد الحاله ما نقولكش عليها، عاوتاني درت التحاليل وداك الشيء، ولكن ما كيقول لي زعما شحال عندك ولا صافي، غير كندير التحاليل وهذا وكنردهم للطبيب ديالي وكيخرج لي الفنيد. واش من نوع ديال التحاليل درتي؟ ما كانوش انا كيقولوا لي ولا شي حاجه، صافي ملي كنمشي كندوز وداك الشيء كيقول لي غنعطيك تمشي ديري هاد التحليله وتجي. ملي كنجي كنردها للطبيب ديالي صافي كيخرج لي الدواء صافي. واش من دواء كيخرج لك؟ دواء الحديد؟ ديال الحديد، واحد الكينه شويه هكا بحال اللون ديالها ما نقولكش كيفاش، ولكن واحد الريحه فيها ما نقدرش. سي بون. ومن غير هاد الكينه ما كيعطيك والو معاها؟ لا ما كيعطي لي والو، ما كيعطي لي حتى شي حاجه ديال الماكله، ما كاين والو. داكور. الوغ فقر الدم العلاج ديالو الدواء مي اوسي الماكله، لي دو بجوج. داكور. علاش؟ لان عندنا الحديد اللي هو حيواني، الامتصاص ديالو كيتم ب 15%، وعندنا الحديد اللي هو نباتي، الامتصاص ديالو كيتم ب 5%. الوغ اللي كيرفع الامتصاص هو لا فيتامين سي، واللي كيحول داك الحديد من حديد عضوي لحديد غذائي هو الكويفر. دونك واخا ناكلوا حاجه فيها الحديد ولا ناخذوا الكينه اللي فيها الحديد، خصنا نجمعوها مع لا فيتامين سي ونجمعوها مع الكويفر باش تكون استفاده صحيحه. فوالا. وخصنا نبعدوها على الدواء، خصنا نزولوا في الفطره. مثلا اي فيتامين فيه الكالسيوم ولا فيه الفيتامين دي خصنا نبعدوه على الحديد. اي دواء باش الامتصاص ديالو ما يدخلش اون كونكورونس في التنافس مع الحديد خصنا نبعدوه عليه. كاين اوسي الاتاي، يعني مثلا الاتايين خصنا اتاي نحاولوا اما نزولوا اما نقصوا منه. داكور. دونك هاد السيده انا كنطالبها باش دير تحاليل ديال الفيتامين بي 12 والبي 9، وتعاود تتصل بينا ان شاء الله في حلقات مقبله باش نقول لها ديك الساعه واش من نوع فقر الدم، لان بعض المرات فكنركزوا على الحديد وكنساو الشيء الاخر. دونك اوتوماتيكمون المريض كيقول لك انا سنين وانا كناخذ الدواء وما كنحسش نتيجه. اي فعلا. معنا مكالمه اخرى، نواصلوا دائما باقي المكالمات ونتعرفوا على التساؤلات المستمعات والمستمعين. معنا نعيمه من ترودانت. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. سناء كي دايره؟ لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. مرحبا لاله اختك نعيمه. مرحبا. شكرا بزاف على هذا البرنامج. العفو. مرحبا تفضلي. وشكرا بزاف للدكتوره. مرحبا لاله. شوف عندي سؤال. وي تفضل. انا ديجا في 2016 كنت حملت. وي. يعني حملت وكانوا عندي توام. وي. واحد طاح ليا في 40 وبقات لي بنيه، يعني تبعت مع طبيبه حتى 6 شهور وقالت لي راه عندها فتق، يعني جيت الكبده خرجه ليها الكبده. وي. يعني كملت الحماله ديالي ملي ولدت درت لها لوبيراسيون وتوفات ليا. وي. السؤال ديالي يعني طبيبه قالت لي لاسيد فوليك كنت نستعملها 9 شهور كامله. وي. ودابا قالت لي خاصك الا غادي تحملي مره ثانيه خاصك تاخذي لاسيد فوليك شهرين قبل الحماله و9 شهور كامله. وي تماما. ولكن يعني كنت حملت في شهر 8 وطاح لي، يعني درت الاجهاض ودابا كنت بغيت ناويه نحمل هذا الشهر وخديته شهر. خديته وما صدقتش، يعني ما حملتش. واش دابا نبقى غير نستعمل هذا السيد فوليك ولا شنو غادي ندير؟ لا يعني ديك شهرين شنو غندير؟ يعني شهرين ما ضمناش امتى غادي نحمل، يعني دابا راه قطعتو عاوتاني. ولكن الشريفه انت درتي واحد الحباله في 2016 اللي كانوا فيها التوام ياك؟ نعم. وطرا لك مشكل في هذيك الحباله ياك؟ عاوتاني حبلتي مؤخرا ودرتي اون فوز كوش. هذا الشيء معناه بان عندك مشكل في الاخصاب، يعني في برمجه الحماله. دونك شنو خصك دير في هذه الحباله اللي ان شاء الله الماجيه اللي غتجي؟ خصك فريمون تخطي ليها، يعني ماشي تجي وتحبل، خصك ديري واحد المجموعه من التحاليل داكوغ وتعرفي فين عندك النقص باش هاد المره ان شاء الله الحباله تثبت. لان شنو اللي كيساعد على تثبيت لا غروسيس هو
لا كوريكسيون دي كارونس، يعني تصحيح الخصاص. الوغ قلتي لي واش نبقى ناخذ ولا ما ناخذوش. انا بالنسبه لي خصك تمشي عند الطبيبه ديالك وتخططي معاها، تقول لها مثلا انايا ناويه ان شاء الله نحبل دون 3 ولا 4 موا، باش تعطيك تحاليل وتعطيك ان بي اتش افيك كالسيمي، تعطيك بي 12 بي 9 جميع الاملاح المعدنيه والفيتامينات باش نفهموا علاش الحبالات ما كيصدقوش. داكوغ. وتبداي تاخذي دوك الفيتامينات والاسيد فوليك. انا بالنسبه لي خصك الاسيد فوليك ليك ولا الراجل ديالك. علاش؟ لان لا كان خصاص في الاسيد فوليك ميم عند الراجل فهو كيأثر على طبيعه الاخصاب وطبيعه الجنين. الوغ فيو كو درتي واحد لي غنيه ديال الكبد وفي درتي نوتخ فوسكوش، يعني عندنا واحد لا كارونس. دونك خصنا نحاولوا نصحوها على المستوى ديالك انت والمستوى ديال الزوج. ما تعاوش نفس الامور حتى النفسيه ديالها غادي تتعب. افكتيمون دابا هادشي اللي قلت لها، علاش انا خص برا ما جات الاستعداد فيكو الحبالات السابقين فيهم مشاكل، فان شاء الله هاد الحباله الثالثه خاصها تكون ثابته ان شاء الله. ولكن خص تكون واحد لا استراتيجي، يعني ماشي نقول انا هي قالت لي انا ما عارفاش امتى غنحبل، لا خصها تعرف امتى. علاش؟ باش توجد لها، باش تاخذ يعني الفيتامينات الكافيه، تصحح النظام الغذائي ديالها، تتبع مع الطبيب ديالها والزوج كذلك. وي حتى هو خصو واحد النسبه ديال الحمض الفوليك باش ما يطراش تشوهات في الاجنه وباش تثبت ديك الحبال ان شاء الله. معنا مكالمه اخرى، معنا جميله من اكادير. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. كي دايرين لاباس؟ الله يبارك فيك، الحمد لله. انا مؤخرا من سمعت على الروماتيزم دغيا جريت نتصل. اييه. المهم ولدي شويه جاه الحريق وداك الشيء. ملي دوزت المهم شحال كندوز يلاه ما لقيت بعدا، قالوا لي عنده الروماتيزم في الدم عنده، ولكن ما مجهدش. المهم دابا متبعه لي غير المسكنات ياك. وي. ولكن المهم انا مازال ما عرفتش هذا الروماتيزم شنو هو. شحال في العمر ديالو شريفه؟ 12 عام. واش كانوا كيجيو الحليقمات بزاف؟ لا. سخانه؟ لا ما كان كيجيه لا سخانه لا راه درت ليه التحاليل ديال هذوك التحاليل ديال زعما ياك ما روماتيزم ديال الحلاق. افكتيمون وي. لا صدقوا ماشي معاود تحاليل وحدين اخرين هذوك اللي كيمشيو للطل برا. المهم قال لي راه فيه روماتيزم في الدم. ولكن ما مجهدش، ولكن داك الحريق اللي كان فيه دوك الايامات ما ياخذ الدواء راه زعما لا اله الا الله. واخ واش كيتحرك شويه الوليد؟ نعم كيتحرك شويه، كيدير شويه الحركه دابا. لا دابا مزيان. لا دابا مزيان عادي، ولكن تبع الدواء. واخ داكو انا غنجاوب. واخا الوغ كاين بزاف الانواع ديال الروماتيزم اللي كيجيو عند الوليدات الصغار، على راسهم الروماتيزم الناتج على الحلاقم. دونك كنديروا واحد التحليله سميتها دوزاج دي زاسلو باش كنعرفوا واش هو اللي سبب ولا لا. بالنسبه لهاد السيده دارت التحليله وثبت بان ما عندوش علاقه بلي زونجين. كاين واحد النوع ديال لي زارتريت وديال لي روماتيزم اللي كيكون ناتج على سرعه جريان الدم. يعني كنديروا واحد لا في اس لا فيتاس دو سيديمونطاسيون، ملي كنلقاوها ماشي نورمال فاحنا كنشكوا بان كاين بدايه ديال واحد النوع من البروده، ماشي البروده كمرض، لان كاين الروماتيزم اللي هو اون مالادي داكوغ، وكاين ان ساندروم روماتيزمال. يعني كل واحد فينا عنده واحد السرعه ديال جريان الدم. كاين اللي سرعه جريان الدم كتكون بواحد النسبه اللي هي كافيه، وكاين اللي كيكون بالبطء. الوغ اللي كتكون بالبطء فهو كيحس بالحريق، كيحس بالالم، وهو واحد النوع من الروماتيزم، هو نوع من البروده. يعني سي ان ساندروم روماتيزمال، ولكن ما كاينش مرض. الوغ الدواء ديالو هو الحركه، الرياضه، ومسكنات الالم. وكاين واحد النوع اوسي اخير من الروماتيزم اللي هو كيكون بحكم الوراثه. يعني مثلا كتكون جانب الوراثي. جانب الوراثي. نرجعوا لموضوعنا، يعني بالنسبه للفوائد يعني الحمض الفوليك او الفيتامين بي 9 على الصحه ديالنا، يعني كوقايه. داكو. الوغ بالنسبه للحمض الفوليك فهو كيعالج اضطرابات القلب. علاش؟ باسكو عندنا واحد الحمض اميني في الجسم اللي هو لوموسيستين. دونك الاسيد فوليك كيحول لوموسيستين للميثيونين. هذاك اللوموسيستين مسؤوله عن التجلطات، عن السكتات الدماغيه. يعني الجسم ديالنا فيه لوموسيستين اللي هي كدير تجلط، اللي هي كتجمع داك الدم ديالنا، دونك كدير اضطرابات القلب وكدير سكتات في الدماغ ولا في القلب. الاسيد فوليك كيهرس داك اللوموسيستين وكيحولوا لواحد الماده اللي هي سميتها ماده الميثيونين. دونك في حال نقص حمض الفوليك فداك اللوموسيستين كيتراكم. الا تراكم فكيطرا لنا مشكل ديال تراكم الكوليسترول، وكيطرا لنا مشكل ديال ليبرتونسيون ارتيريال. دونك الا خدينا الاسيد فوليك بواحد النسبه اللي هي كافيه، ولا كان عندنا نقص وخدينا مكمل غذائي، فاحنا كنعالجوا اضطرابات القلب.
كنوقيو من السكته الدماغيه، كنتحكموا اكثر في ليبرتونسيون ارتيريال، كنساعدوا على ترسب الكوليسترول. اوتر شوز كاين الابحاث الاخرين بينوا بان كاين واحد الوقايه من الاصابه بالسرطان، لان لاسيد فوليك فهو كيساعد على تجديد الخلايا، على تكوين الخلايا اللي هي عاديه، سافيدير اللي هي نورمال. دونك هو كيقي من الاصابه بالسرطان، سورتو سرطان عنق الرحم، سرطان القولون، وسرطان الرئه. الوغ اوسي كيوقي من تشوهات الاجنه، داكشي علاش كنوصوا بان ياخذوا قبل من الحمل وفتره الحمل. الوغ هو مسؤول عن صحه الخلايا العصبيه، كيعالج الاضطرابات النفسيه والعاطفيه والاكتئاب. علاش؟ لان كيتحكم في مستويات واحد نورو ترانسميتور اللي هو غابا. هذاك النورو ترانسميتور هو المسؤول على ظهور داك الاضطرابات النفسيه. كيساعد في عمليه الهضم السليم، كيعالج امراض المعده والجهاز الهضمي، كيخفف من حركه الامعاء ومن الامساك. شو الفوائد اللي فيه؟ تبارك الله كثيره. الوغ كيقلل من نسبه الدهون في الجسم، وكيزيد محتوى الدهون. داكشي علاش لاسيد فوليك كيساعد اكثر من التخلص من السمنه، وكيمنع مرض الداء السكري من نوع 2. الوغ لاسيد فوليك كيحتوي على نسبه متوازنه من الصوديوم والبوتاسيوم، دونك كيسيطر على تقلبات ضغط الدم. داكشي علاش كيميتريزي ليبرتونسيون ارتيريال. الوغ فيه المغنيسيوم، دونك كيرفع من العضلات الملساء في القلب. الوغ كيحسن من الذاكره. علاش؟ لانه كيجدد واحد النشاط ديال واحد المنطقه اللي في الدماغ مسؤوله عن التعامل مع الذكريات. دونك اوتوماتيكمون المرضى الزهايمر ولا مرضى باركنسون كنعطيهم واحد مكمل غذائي من لاسيد فوليك. الوغ كيساعدوا على تكوين الهيموغلوبين كيف ما قلنا. الوغ هو مهم لصحه الجلد لانه كيعزز الخلايا باستمرار، كيخفض من الشوائب، دونك هو كيقلل من حب الشباب على الوجه. دونك اوتوماتيكمون ملي كنعطيو ان تريتمون انتي اكني اللي زدنا عليه حمض الفوليك فهو كيساعد بان كنقصوا من داك البثور اللي كاين على الوجه ولا على الظهر. الوغ اوسي كيف ما قلت قبيله هو كيعمل عمليه انتاج الخلايا السليمه والانقسام ديالها، دونك كيحسن من نمو الشعر. الوغ الا عطيناه مثلا مع ماده البيوتين فهو كيزيد من سرعه نمو الشعر، ولا عطيناه مع ماده الزنك فهو كيمنع تساقط الشعر، سورتو بالنسبه للناس اللي كيعانيو من لالوبيسي نيرفوز اللي كيطيح لهم الشعر بدون اسباب. والناس اللي كياخذوا لاسيد فوليك فهما اوسي كميه الشيب ديالهم كتنقص، وكيطرا واحد النمو اللي هو طبيعي البصيله ديال الشعر. واخا يعني ختمنا بالفوائد يعني على الصحه ديالنا بالنسبه للحمض الفوليك او فيتامين بي 9. بقاونا جوج ديال المكالمات الهاتفيه الا سمحتي دكتوره صابرين نجاوبوا عليها بعجاله. فاطمه من الدار البيضاء. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. شكركم الله يخليكم على الله يبارك فيك. لا فاطمه مرحبا تفضلي. دكتوره الله يخليك، بغيت راه كنت هضرت معك ديجا على واحد المرض فيا اللي غيتروبلاستوبيني، ولكن ما كنتش كملت السؤال ديالي لان عندي حتى لا ميتابلازيا انتستينال. بغيت نعرف واش عندها شي علاقه بهذا فقر الدم وبهذا لاسيد فوليك وهذا الشيء اللي كتهضروا عليه، ولا ما عندها حتى شي علاقه؟ الوغ اريثروبلاستوبيني كنت قلت لك راه طلع لي الحديد بزاف لان كنت كندير انا لي ترانسفيزيون، كندير لا سيكلوسبورين. دابا تعطلت على هذيك الكونترول ديال لا ميتابلازي لان تلاهيت مع فقر الدم. شي 8 شهور على التاريخ اللي قال لي خصك تراقبي لان سيت اون فاز بري كونسيروز. بغيت نعرف دابا واش خطر الا تعطلت عليها بهاد 8 شهور، واش ممكن واش بسهوله كترجع الله يحفظها كونسا، ولا واش كاين شي حاجه غذائيه اللي نقدر ناخذها حتى هي شي احتياطات في الغذاء؟ واللحوم واش ناخذ غير نحيد غير اللحوم الحمراء بالنسبه للدم الحديد اللي طالع لي، لا حتى اللحوم البيضاء بحال الدجاج والحوت وبحال اللبن لان كنشرب اللبن بزاف؟ بغيت نعرف حتى واش عنده شي تاثير ولا لا. وشكرا. مرحبا. لا وبغيت الرقم ديال الاستاذ الحليمي الا كان ممكن. الله يخليك. خليك معنا الا سمحتي فاطمه. Alors la métablasie intestinale effectivement هي une phase qui est précancéreuse, d'accord. Donc خاصها تراقبها، كنراقبوها عن طريق لا فيبروسكوبي لان هي اللي كتبين المنظار، لان هي اللي كتبين التحول ديال الخلايا. الوغ ليريثروبلاستوبيني درت لها لا ترانسفيزيون لا سيكلوسبيرين، فهي درت لها واحد الكميه ديال الحديد اللي هي بكثره. الوغ انايا بالنسبه لا ميتابلازي انتستينال فهو افكتيفمون خاصها تحيد اللحوم الحمراء، ولكن حنا مضطرين انها تبقى باللحوم البيضاء وبالاسماك، وسورتو الاسماك كي سون غرا اللي هما غنيين بليزوميغا 3. الوغ انا بالنسبه لي باش تحمي ديك لا ميتابلازي انتستينال الوغ شنو خصها لاسيد فوليك وخصها لي زوميغا 3 وخصها لي بروبيوتيك. الوغ اللبن اللي كتناول فهو جيد، علاش؟ لان اللبن غني بلاسيد لاكتيك،
دونك كيخلي داك الميكروبيوت ولا داك الفلورا اللي عندنا في المعده كيخليها في احسن حاله. وهذيك الفلورا اللي كانت مزيانه فالامتصاص كيكون مزيان. الا كان امتصاص مزيان ديال لاسيد فوليك وديال لي زوميغا 3 فديك لا ميتابلازي ما كتحولش الانديسبلازي، ما كتحولش الان افي كي مالا. دونك بالعكس اللبن فهو كيبروتيجي تو سكي خمائر ناتشورال طبيعيه، فهي كتبروتيجي ديك البكتيريا النافعه افكتيمون، فهي كتبروتيجي ديك لا ميتابلازي. لي زوميغا 3 اوسي كيبروتيجيو بزاف، دونك انا كنطلب منها من تناول الاسماك. الوغ و لا ميتابلازي ما خصهاش تو سكي كونسيرفاتور، يعني اي حاجه فوالا اي حاجه فيها مواد حافظه، اي حاجه فيها دي برودوي دو كونسيرفاسيون. وانا كنطلب منها باش ترجع عند الطبيب ديالها باسكو 8 شهور 8 شهور فهي مده لا باس بها، دونك خصها ترجع عند الميدسان ديالها اللي متبع معاه. حياة من اسفي. عليكم السلام عليكم. مرحبا لاله حياة. انا بغيت غير نقول لك انني درت تحليل ديال فقر الدم ولقيته عادي. وي وخا هكا كنحس دائما بالفشله ودائما سخسانه وشعري كيطيح بكثره. درتي دوزاج فيتامين بي 12 و بي 9؟ لا ما درتوش. درت غير على الحديد. على الحديد. الوغ فقر الدم الشريفه هو الحديد زائد بي 12 زائد بي 9 زائد حمض فوليك. البي 9 في واحد الفوليك. دابا درتي التحليل ديال الحديد، انا كنطلب منك تمشي وتديري ديال بي 12 وديال بي 9 لان مشيت البارح عند الطبيب ديالي ديال الجلد. وي خرج لي غير واحد جيل ديال الشعر وواحد الفيتامين. ما كافيش. علاش؟ لان بمجرد انك غتحبس هذا الدواء، يعني ملي غتكون كديرو راه الشعر غيوقف عند التساقط. ملي غتحبس هذا الدواء فاوتوماتيكمون داكشي غيعاود يرجع، لان ما داويناش في المنبع المصدر المشكل. دونك انا بالنسبه لي درت حيله ديال فيتامين بي 12 و بي 9 باش تاخدي مكمل غذائي بي 12 بي 9، لان داك تساقط الشعر فهو غير طبيعي الا كان الحديد مزيان، وغيعاونها يعني حتى في هذاك باش الدواء اللي خدات ديال يعني الطبيب ديال الامراض الجلديه. تبارك الله عليك دكتوره صابرين، دائما في الاستفاده، وكنشكرك بزاف على كل هذه المعلومات الطبيه اللي كتقدمي لنا، وكنشكرك بزاف على المجهود ديالك كل يوم خميس انك تجي تحضري معنا وتفيدي المستمعات والمستمعين. مرحبا سنة. وان شاء الله فرصه مقبله باذن الله. اذا شكرا لكم مستمعينا الوفاء ديالكم. البرنامج لا مولاتي، لكم تحيه وفاء فائز. رفقتنا اليوم في الاخراج صابر فوندا، لمياء البكري في البرمجه الموسيقيه، سميحه شوبي مشكوره جدا في التنسيق واستقبال مكالماتكم الهاتفيه. نتمنى لكم بقيه اوقات ممتعه جدا برفقتنا على ميد راديو، الاذاعه القريبه منكم.